السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. رمضان مبارك، تصوموا بالصحة والهنا ان شاء الله يا ربي، نكملوه لا فاقدين ولا مفقودين وديما ملمومين. جبت لك اليوم وصفه البوراك. هذه الوصفة تحمر الوجه، تقدري ديريها في دارك ولا ديريها كي يجوا عندك ضياف ولا même ديريها في المناسبات، يعني شابه بزاف هذه الوصفة. المهم حكمت انا le poulet haché تاعي، درت فيه شوية زنجبير، شوية حرور، توابل الدجاج، درت الثوم بودر ودرت الملح، قليت كلشي مع بعض. كي تقلالي ضفت عليه زوج مغارف تاع la crème fraîche وضفت عليه زوج مغارف كبار تاع fromage fondu. الا ما عندكش ال fromage fondu ديري fromage portion. صحيح، روحت قليتهم تاني فوق الغاز، خليت حتى داك ال fromage دابلي، زدت عليه زوج حبات تاع بيض. هنا بالنسبة للبيض، اللي عندها العائلة تاعها كبيرة تقدري ديري حتى 4 حبات بيض باش تجيك la quantité يعني كبيرة شوية. المهم هنايا بالنسبة للتعمار، حكمت حبه تاع ديول قسمتها على زوج، يعني انايا خدمت بنص حبه تاع ديول كما راكم تشوفوا الطريقة عندكم هنا. درت وتحصلت على مثلث رائع. قليتهم في شوية زيت والنار تكون قاويه، ماذا بيك النار تكون قاويه، يعني هنايا la farce تاعك راها طايبه، يعني تقعدي غير تقلبي وصاي. تحصلت على هذا الطبق الرائع، البوراك جا شباب بزاف. اذا ما تنسونيش بلايكاتكم وما تنسوش الاشتراك في قناتي ومع السلامة.